إحنا كبشر بنحب نشوف حالنا بأحلى صورة، بنسعى نبان بالشكل اللي يريحنا وما يجيب لنا الحكي. وعلى هالسيرة قصة الوزن الزايد بتضايق كتير منا. وقتها بنلجأ للرياضة، برامج الدايت والرجيم اللي ماكلة راس غزة كلها. لما قررت أوصل للوزن اللي أنا عليه اليوم عملت شوية فحوصات، فحص جيش، وزن، طول، دم، أسنان. بس ما كنت بدي أفوت الجيش، بس كان وزني لازم يخس، مش لأنه فلان كان يحكي لي يا دبة، ولا لأنه فلانة كانت تحكي لي يا مخدود، بس كان عندي صاحب بيعز عليا وكانت تقيل دمي شوي، لهيك كرماله نزلت 12 كيلو من وزني. الموضوع ببلش من إنه حد يقلق عليك، حد مركز معك كتير وعارف كل تفاصيلك، حد ملازمك في حياتك. يعني في قصتي كانت أمي هي هالحدا. مركزة معي في كل تفاصيلي وحسباها بالملي. لما اليوم شربت 3 لتر مي، لما اليوم صحيت 4 مرات في الليل وفي ال4 مرات كانت تفوت الحمام، لما اليوم تعبت بس أكلت كذا وكذا وكذا، لما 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 وعلى هالموال لحد ما خلصت توجيهي قرر والدي يعمل لي شوية فحوصات هي بتاعت الجيش. بس هالمرة تشخصت للمرة الأولى مرض السكري النوع الثاني، ومن هنا بلشت حياتي تتغير كلياً. 22 تموز 2017 لحظة ما سمعت تأكيد الدكتور بإني فعلاً سكرية، رد فعلي كان هزة راس، وتخيلت كابوس كبير طلع في حياتي. شفقت على حالي كأني بمهد لرد فعل الناس بس يعرفوا هالشي عني. فوراً قررت إنه ما لازم حد يعرف. بلشت بحبوب ميتفورمين معدل بسيط، وبعد كم فترة بلشت مرحلة الجامعية تخصص آداب لغة إنجليزية. لكن ما كنت مركزة على التخصص قدر ما كنت عايزة أخفي موضوع إني سكرية. مثلا يعني لما نكون قاعدين أنا وصحباتي ونشرب قهوة أخجل أحكي لا لقطعة شوكولاتة مع القهوة. لما كنت أتعب في الجامعة ما أعطي لنفسي فرصة أتصرف بضعفي، بالعكس كنت أجبر نفسي أقف مثل الصقر ولا إني أعطي فرصة لحد يشك فيا. هذه مرة من المرات كنت أنا وزميلتي في مطعم ورفضت نعمل أكل عادي، بس لما سمعت هالكلام حكت لي جملة هزتني من فوق لتحت. بنظرة استهزاء حكت لي لا تكوني سكرية. كيف عرفت؟ مين حكى لها؟ شفتني وأنا بشرب الدواء؟ ورحت أنفي الموضوع عن نفسي بشكل قطعي كأني بحاول أثبت التهمة علي. مواقف شك وإحراج بتلاحق بعضها. لا مش هي حياتي. بصحى على غبش في عيوني، لازم ألتزم مواعيد الدواء، بتصرف برا البيت عادي وبس أروح بتحول لزومبي. سكري عالي، سكري واطي، الحقوني بقطعة شوكولاتة، ما حد يحكي معي، دايخة مثل كل يوم. بعد فترة قررت أغير الدكتور في 5 يوليو 2018. من هنا كانت عنوان المرحلة علاج تخفيلي. الدكتور اعتبرني بلعت حبوب، حبة 2 3 4 5 6 7 حبوب دمروني. اللي عرفته بعدين إنه 7 حبوب لمريض سكري نوع تاني مصيبة. بهديك الفترة صار معي علاقة كره مع المرض، صار صحتي أسوأ ومعدل سكري ما ينزل عن 200. اتزوج أخويا في هاي السنة، أخويا الكبير محمد. طبعاً أنا كنت أخت العريس، كان لازم أحط كل طاقتي لأظهر للمعازيم بالشكل المناسب وما أكشف سري. بعد ما خلصت هالليلة صابني حالة انهيار وارتميت بقلب البيت ولا كأني لما اللي كنت في الفرح. وبعد هاليوم صار لازم أخفي الموضوع في البيت مثل ما أنا مخفية برا البيت. تأزمت نفسياً، دخلت فترة اكتئاب شديد، وبنفس الفترة خيرني الدكتور ما بين شغلتين: أكمل علاجه بالحبوب، كان صريح معايا راح تتعبك بعدين يا لما، أو بلشي بالإنسولين اللي راح أسمح لك فيها تاكلي كل إشي، بس بلشي بالإنسولين.
هنا كانت التوعية التخفيلية عن المرض. دكتور بتعامل مع مريض غير واعي على مرضه، ما تطرق ليوضح أي معلومة عن المرض أو حتى كيف أتعايش معاه. بكيت بكاء هستيري، ما كنت متخيلة إني ممكن أبلش إنسولين بكير بهالعمر، فقررت أكمل علاجي بالحبوب. وبعد 1.5 سنة من العلاج لقيت صحتي بتتراجع بشكل مخيف، فقررت أوقف المراجعات. حد بيقدر يكون صديق لعدوه؟ فكرة غريبة شوي صح؟ بس بيقول لك لتعرف تتعامل مع عدوك اتعلم لغته، وأنا قررت أتعلم لغة المرض. في 2019 دخلت مرحلة وعي سكري، بلشت أتعرف على المرض مع أبويا ونصايحه عن طريق النت. شو يعني سكري؟ شو الفرق بين النوع الأول والنوع الثاني؟ ليش الإنسولين؟ شو صار ببنكرياسي؟ صار في علاقة تعايش مع المرض. لقيت ومضة إرادة بتلمع في سماء الفترة بإني أكسب السكري كصديق بدل لا يضل عدو. في 14 نوفمبر 2019 احتفلت للمرة الأولى باليوم العالمي للسكري، وبإيدي بالون الأزرق. بس كل إشي بالخفا كان عن طريق طالب طب متعايش مع السكري النوع الأول. تعرفت على دكتور جميل البهنساوي، ومن هنا بلشت حياة السكرية الوردية الغليظة شوية توضح معالمها. 2020 قررت أواجه خوفي، أتخلص من كابوس الإنسولين بمواجهة الإنسولين نفسه. دكتور جميل من أعظم الأشخاص اللي مروا علي، اتعامل مع الجانب النفسي مثل العلاج الصحي، هيأني نفسياً، خلاني على بينة من مرضي، وضح الأمور من نقطة الصفر. في 16 يونيو أخذت أول إبرة إنسولين وبلشت نظام غذائي صارم. ولما أحكي صارم يعني ما في سكريات، ما في معظم النشويات، ما في خبز أسمر، ما في خبز أبيض، ما في رز. صعوبات كثيرة بهالطريق، كيف أوفر بديل، كيف أمنع نفسي قدام كثير شغلات، وكيف أقنع الناس إنه عندي نظام معين. فقررت أمشي تحت كتبة الدايت. الطريق بلش يسهل وبلش معدل سكري يرجع لوضعه الطبيعي. مع كل خطوة كان السكري بيعطيني درس في الحياة، ومن أجملها إنه المنع عطاء، وذكرني بنعمة كتير مهمة كتير بتعني لي، جيش العظيم أهلي. في 1 يونيو كانت أمي في المستشفى وتشخصت بكانسر غدد لمفاوية. الخبر نزل مثل الصاعقة علينا، بس ما قلنا غير الحمد لله. أيام صعبة وودعنا أمي خلالها مرتين، وبعد ما تحسنت صحتي وقربت من هدفي كل إشي بلش يتراجع. بهديك الفترة قابلت دكتور جميل وخبرني جملة أخذت منها شعار لحياتي كلها. حكالي The sky is my edge، السماء حدي. صرت أكلم لما كل يوم أستثير طاقتها لتقوى وتعافر في طريقها لتوصل للسماء ولأبعد من السماء. رغبتي في الانتصار كانت أكبر من خوفي وضعفي. لهيك في 2 مايو 2021 لقيت رسالة من دكتور جميل خبرني فيها إنه مبسوط من قراءات معدل السكر، إنه الوضع بيتحسن، وإني أوقف إبر الإنسولين نهائياً. طعم البكا والسجود بعمره ما كان أحلى من هاليوم. انتصرت في معركتي، بس كان السر تقيل على قلبي، وتهربي من حقيقة إني سكرية بيزعجني. لهيك قررت أكشف سري، أعترف للكل إني سكرية فخورة بنفسي، أكسر حاجز خوف الرفض بفرض احترام رغباتي، وأتخلص من كتبة الدايت. وبعد فترة قصيرة من وقف الإنسولين وقفت آخر حبة متفورمين والفحص اليومي للسكر اللي أخذ معي أكثر من 1500 نخزة أصبع خلال السنة. آخر خطوة عملتها بهالمشوار إني تخلصت من كل الأدوية المتعلقة بالمرض.
هنا حسيت بنشوة الانتصار اللي استنيتها كتير، ومن فضل ربنا وكرمه وبعد آخر جرعة كيماوي لأمي العظيمة في 28 يوليو تلقينا خبر إنه جسمها خالي من كل الأورام بفضل الله. السكري ما كان له أثر على حياتي الصحية وبس، كان له أثر على قراراتي الحياتية الشخصية الجامعية اللي تحولت من خوف لشجاعة، من تردد لمواجهة. في 11 يوليو اتخرجت من جامعة الأقصى بفضل الله، وغنيت وحياة قلبه وأفراحه يومها. دائما توقفني جملة: ستحصل على أشياء ناقصة تكتمل برضاك. النقص حكمة ربانية وضعها في كل شخص فينا ليذكرنا إنه الكمال لله وحده، وطالما إنه هاي إرادة ربانية إذا ما في حرج علينا في كشف أسرارنا. العلة ما لازم ندريها، لأنه إحنا مش متهمين عن أنفسنا لنبرر ابتلاءاتنا في الحياة وندافع عن حالنا. انتي وانت وهي وهو وكلكم سواء كنت سكري او غير سكري، ما تخلي الخوف من حكي الناس يسيطر عليك، وخلي الإرادة دايما سلاح.